يقول آية الله الشيخ البهجت رحمة الله عليه: كان عارفا وفقيها. رأيت أستاذي السيد القاضي الطباطبائي رحمة الله عليه أستاذ العارفين شاف في عالم الرؤيا، فقلت له: ما هو الشيء الذي تحسرت عليه أنك لم تفعله في الدنيا؟ يعني ما هو الذي يفيدك في عالم البرزخ؟ فأجاب السيد رحمة الله عليه: أتحسر لماذا كنت لم أقرأ زيارة عاشوراء في الدنيا كل يوم. ثانيا، لقضاء الحوائج وشفاء المرضى اقرأ زيارة عاشوراء، كما قال الإمام الصادق عليه السلام: يا صفوان، كلما لك حاجة عند الله توجه إليه تبارك وتعالى بقراءته هذه الزيارة والدعاء بعدها في مكان كنت وأطلب حاجة، فإن الله لا يخلف وعده. أحد الأشخاص أتى إلى الإمام الصادق عليه السلام وقال: سيدي، إني أخاف من الموت وأخاف من القبر، أنا ماذا أعمل؟ لأن أول ليلة ليلة الدفن وحشة جدا. لهذا السبب توجد صلاة الوحشان ويكون وقتها ليلة الدفن. المهم، فأجاب الإمام الصادق عليه السلام: اقرأ زيارة عاشوراء. وقال: أأنت ما قرأت في زيارة عاشوراء؟ اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة، اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، واجعل مماتي ممات محمد وآل